السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في قسنطينة هكذا، donc exactement هنا في الخروب. Voilà، درنا montage cabine de douche 100% PVC italien. Donc هنايا السيد كيفاش عنده direct من الحيط للحيط. Donc نهضروا premièrement على ال produit، c'est un produit de qualité، حاجة اللي ما تخافش تكسر ولا داخل la salle de bain، donc y a pas de risque، و un produit اللي يشد، donc حاجة durée de vie très importante، وتربح بها l'espace داخل la salle de bain تاعك، donc تربح مساحة. Voilà، هذا عنده direct. Donc واش دار؟ هو بنى شغل baignoire بناها بالرخام. Voilà، من بعد حوس باش يدير la séparation لداخل. Donc كي جينا مونطيناها له دركا، كي دوك نفتحوها تشوفوا à peu près l'espace اللي تربحوه لداخل. Voilà، donc عنده لافابو منا. Donc شوفوا كي نطبعوها complètement côté، يا ربي حاكمه la partie وين كاين لافابو برك، يا ربي حاكمه في 40 سنتيمتر هكذاك غير في ال côté اللي منا، الباقي كاع espace libre. Donc même si حاب يغسل كاش حاجة لداخل ولا يكون à l'aise، وف l'accès باش يدخل la même chose يكون à l'aise. Donc نزيدو نفتحوها، كي ندخلو من الداخل نغلقوها. Voilà، donc حاجة pratique، la hauteur عندك تلحق حتى متر و85 ولا ديروها متر و55، هذه كي تكون فوق la baignoire، mais كي تكون في الارض toujours متر و85. Donc maximum la hauteur تجي متر و85. كاينه transparente وكاينه blanche. Voilà، نعاودو نخرجو نغلقوها منا. Donc c'est facile à manipuler، سهلة باش تستعملها، même طفل صغير ولا يفتحها ويغلقها à l'aise. ال graissement نديروه بلا vaseline. Voilà. Voilà، donc كي تحبوا تشوفوا un devis ولا ديروا un devis، تشوفوا عندنا site web، donc www.bspvc.net، ولا تبعتوا لنا في الفايبر ولا في الواتساب. تبعتوا لنا la dimension، la photo، la partie اللي ديروا فيها الباب و l'adresse، ونديروا لكم le devis و la dimension. كي تحبوا تاخذوا la dimension، donc تحطوا لتحت من الحيط للحيط شحال فيها، وتطلع ب 285 وتكيل كيف كيف la largeur شحال فيها. Voilà، وكي تكون L تاخذوا le L شحال فيه. Donc هذا dans le cas وين تكون direct. Donc نشوفوا راي سيد واش يقول، واش رايك؟ خويا الله ما شاء الله خدمة، والله مصداقية ما شاء الله، يعني même la qualité الخدمة خرجت والله خيرات. عجباتك؟ والله ما شاء الله. Voilà، donc انت كلشي انت واش شفت هنا شفتو غير في les photos في les vidéos. والله في فيديو الشيء اللي شفتو قدامي بعيد الحال بزاف بزاف. شكون خير في les vidéos ولا هنا؟ قدامك خير. هنا خير. قدامك خير. الله يبارك، ما طولناش عليك. لا لا ما شاء الله. نوضناك من القد. ما كاين لا حنا قبلك. ما كاين لا حس ولا حتى حاجة. Voilà، donc حنا ان شاء الله دائما toujours حنا الحاجة الاولى اللي نحوسوا عليها c'est que الزبون ال client لازم يكون toujours راضي، والحمد لله او راك راضيك. الحمد لله. Voilà، هذه يعطيكم الصحة. الله يسلمك الله يسلمك. Donc كيما قلت لكم toujours راسلونا في الواتساب ولا في الفايبر ولا دخلوا لل site web. في ال site web كاين فيه كلش، كاين الكاتالوج تاع les portes accordéon، les cabines de douche و les paravents، و même la commande تقدروا ديروها déjà في ال site web. وكاين les vidéos تانيت l'exemple تاع l'AADL اللي مونطينا لهم تاع l'AADL، que ce soit اللي مونطينا في قسنطينه ولا في وهران ولا كاع الولايات. Donc حنا la majorité نديبلاسيو la majorité تاع الولايات تاع الشرق والغرب. Voilà، يعطيكم الصحة وبقاو على خير، والى فرصة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. BSPVC معكم. اليوم رانا في وهران. Donc درنا montage cabine de douche 100% PVC italien. Donc نهضروا cabine de douche 100% PVC italien، c'est les deux facteurs اللي الانسان يتبعهم. Premièrement la qualité تاع ال produit و la durée de vie، وكاين troisième facteur c'est la sécurité داخل salle de bain. الانسان راه لا يقدر ولا يطيح عليها ولا donc ما يصرى له والو. Voilà، donc هذه blanche، كاينه transparente وكاينه blanche. ال client حب la blanche. Voilà، la blanche علاه؟ باش الانسان ولا كي يدخل لافابو ولا حاب يتوضا واحد يكون يدوش، donc يكون à l'aise. Voilà، نغلقوها هاي ليك. Donc c'est léger، même طفل صغير ولا يقدر يفتحها ويغلقها عادي، parce que ما تسحقش un effort ولا هاي ليك، و y a pas de risque للدراري الصغار ولا انسان كبير. ولا généralement في salle de bain ولا des fois واحد يزلق ولا يدوخ، des fois مع السخانه هذيك ولا انسان يدوخ ولا يطيح، donc y a pas de risque فيها. Parce que علاه؟ كي تكا عليها طيح عليها، درنا déjà une vidéo وين طيح عليها complètement تعوج تعاود تولي بلاصتها. Voilà، ونزيدو l'espace، l'accordéon c'est gagner de l'espace، هذا هو الصح في l'accordéon. Parce que علاه؟ Généralement تلقى les salles de bain ضيقين ولا، Donc ب l'accordéon ما كاش باب تفتح، que ce soit لداخل ولا لبرا، وما كاش ال coulissant، parce que كي دير ال coulissant ولا توليك la moitié تاع la distance هذه condamnée، donc تفتح غير جهة باش تدخل. Voilà، mais هذه كي تفتحها، voilà، راهي juste مور lavabo، donc حكمه واحد 35 سنتيمتر هكذاك، 40 سنتيمتر غير في ال côté، الباقي كاع espace libre. و même انسان كيحب يغسل حاجة لداخل ولا، donc عنده لي تاع حاب يغسل فرصاده ولا يغسل اسمو لداخل، donc يجيه à l'aise. Voilà، نعاودو نغلقوها من الداخل. Juste le détail اللي نهضروا عليه، généralement كاين ناس يديروا des fois les obstacles في les côtés، donc وين بلاصيو حنا les fixations يكونوا في les côtés، donc ما ديروش tuyau تاع 40. Donc نوريكم هو كيفاش داروا tuyau تاع 40 باش ما يجينيش، باش ما نزيدوش un autre profilé ويزيد في le coût تاع la cabine. وما ديروش درجه، toujours خليو les 15 سنتيمتر من التحت حتى للفوق كاع libre. علاه؟ باش تبلاصا la cabine تما و le pli كي يجي ما يجينيش، ما تكونش درجه تحت ولا تجيني وين، باش ما تروحش الباب حتى للطرف. Voilà، هو واش دار لنا هنايا، طلع الدرجة تاعو، donc طلعها واحد شحال، 15 سنتيمتر هنايا à peu près، oui. هكذا واحد 15 سنتيمتر، وال tuyau جوزو في الدرجة داخل الدرجه، donc ما يجينيش، ماهوش من الفوق، donc من بلاصيو la porte راه جاي juste لداخل، donc حاجة ما تجينيش. طلع شوية le sol ديالو هنايا، la douche ديالو طلعها لهنا. Voilà، donc طالعه بواحد نقولو 10 سنتيمتر ولا وين جوز tuyau باش تكون عنده la pente. Donc les extrémités، donc les côtés toujours ما كاش حاجه، ما عنده aucun obstacle، donc كي جينا بلاصيو ما كاش un profilé زيادة تزيدو. Voilà، donc شوفوا راي السيد واش يقول، واش رايك؟ شنو نعطيكم؟ هضرنا زوج حوايج، عندك le rendez-vous و ال produit انت شفتو غير sur vidéo و sur photo، ما شفتوش قدامك. ما شفتش انا، toute façon شفتكم كونتاكتيكم par في الماسنجر Voilà، وفي الفايبر، يعطيكم الصحة درتو les devis، خيرت انا اختاريت ال blanc. ايوا. Bien sûr ال devis c'était dans l'immédiat، درتو les rendez-vous، جيتوني dans les brefs délais، ويعطيكم الصحة. الله يسلمك. خدمة واتقان طيب. وتربية ثانية ثاني ما عندنا ما بارك نقول. الله فيك. هذه هي. Voilà، donc انت هادو شفتهم في les انا شفتهم هادو في les photos. Est-ce que c'est réel؟ C'est réel. Les photos، les vidéos، est-ce que c'est la c'est la même chose، c'est beaucoup mieux، بالك بالك خير من اللي شفناهم في les vidéos. هيا طيب يا خويا، بالصحة والهنا. الله يسلمك، يعطيك Voilà. الصحة، مرحبا بك. الله يسلمك، بارك الله فيك، يعطيكم الصحة ناس وهران. الله Déjà يحفظك. انا جينا، وانا نحب نجي لوهران الله parce que قصيريه ويضحكوا. Voilà، الله يبارك. Donc شوفوا، كي تحبوا un devis ولا، donc كاين الواتساب، كاين الفايبر، تقدروا تبعثوا لنا فيه، تبعثوا لنا la photo la partie اللي حديروا فيها الباب ب les mesures و l'adresse، ونبعث لكم le devis. وكاين le site web اللي درناه غير donc www.bspvc.net، تما كيف كيف عندك le catalogue، عندك les vidéos اللي خدمناهم déjà من قبل، ومن تحت كاع la position Maps وين محسوب l'endroit وين رانا ال showroom تاعنا و l'atelier تاعنا، وعندك un volet تحت وين تحط les renseignements، تحط les mesures، تحط la photo وتبعتوهم لنا، وحنا نجاوبوكم toujours même في le site. Voilà، يعطيكم الصحة، وإن شاء الله دايما نكونوا في رضا الزبون. بارك الله فيكم، بقاو على خير.